اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. يا صاحبي عند شدتي، ويا مؤنس وحدتي، ويا حافظي في غربتي، ويا ولي نعمتي، يا كاشف كروبتي، ويا سامع دعوتي، ويا راحمي في عبرتي، ويا مقيل عثرتي. اللهم فرج من عندك كرب الوثيق، واكشف عني كل شدة وضيق، واكفني ما أطيق وما لا أطيق. اللهم اغفر للذنوب التي تحل النقم، واغفر للذنوب التي تغير النعم، واغفر للذنوب التي تهتك العصام، واغفر للذنوب التي تنزل البلاء، واغفر للذنوب التي تعجل الفناء، واغفر للذنوب التي تقطع الرجاء، واغفر للذنوب التي ترد الدعاء، واغفر للذنوب التي تمسك غيث السماء، واغفر للذنوب التي تحبس الأرزاق. يا مسهل الأسباب، أكثر من حولنا الأحباب، ولا تغلق أمامنا الأبواب، واجعل دعاءنا مستجاب. اللهم إنا نعوذ بك من فواجع الأقدار، ومن فقدان الأهل، ومن حزن القلب، وحرقة الشعور. يا من تسمع الأصوات وإن خفيت، وتقضي الحاجات وإن عظمت، وتجيب الدعوات وإن ثقلت، وتغفر الزلات وإن كثرت. اللهم اجعلنا ممن استغاث بك فأغثته، ودعاك فأجبته، وتضرع إليك فرحمته، وتوكل عليك فكفيته، واستعصم بك فعصمته، ووثق بك فحميته، واستهداك فهديته، وانقطع إليك فأويته، واستنصر بك فنصرته، وتاب مقبلا توبة، وأناب إليك فرحمته. اللهم اجعلنا من الشاكرين، وادخلنا في رحمتك، وأنت أرحم الراحمين، واغفر لنا وأنت خير الغافرين. اللهم يا مسبب الأسباب، يا فاتح الأبواب، ويا سامع الأصوات، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الزلات. اللهم لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلك
أهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم فرحة تبكي العيون وتزين الهموم وتمحي ما مضى من الغموم. يا رب أناجيك بقلب أيوب ولست ببالغ ضره، وبدمعة يعقوب ولست ببالغ صبره. اللهم أرحني بعد التعب وأسعدني بعد الحزن وكافئني بعد الصبر. اللهم إني أعيذك قلبي من وحشة الدنيا وكدرها ومن حر جهنم وجمرها. اللهم لا تسكن في قلوبنا إلا الحلال ولو طال بنا الحال. اللهم اجعلني ممن أقبل تائبا فقبلته، وسألك سؤالا فأعطيته، وشكى لك همه ففرجته، وعلمت فضيحته فسترته. يا رب كن لي حبيبا وقريبا ولدعائي مجيبا. اللهم إني أعوذ بك من همي يسهرني ومن حزني يكسرني ومن تفكيري يرهقني ومن أمري يبكيني. اللهم أبعد عنا أذى الدنيا وحيرة النفس وحزن الليل وبكاء القلب وموت الضمير. اللهم ارزقنا إجابة الدعاء وصلاح الحال والأبناء وحسن الأداء وبركة العطاء. اللهم اكتب لنا محو الذنوب وستر العيوب ولين القلوب. اللهم إني استودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد. يا مؤنس وحدتي ويا راحمي في غربتي ويا ولي نعمتي ويا مفرج كربتي ويا سامع دعوتي، ارزقنا سعادة تمحو الأحزان ويقينا يزيد الإيمان وصحة تعافي الأبدان ونسمات منها الاطمئنان. واكتب لنا محو الذنوب وستر العيوب ولين القلوب وتفريج الهموم والغموم. اللهم ألهمني في أمر الصواب ويسر لي في كل مسألة جواب، ونجني من كل أنواع العذاب، وبيض وجهي يوم يشتد الحساب، وزين مجلسي بخير الأصحاب، واجعل دعائي مستجاب. يا قاضي الحاجات، يا كاشف الكربات، يا مجيب الدعوات، يا غافر الزلات، يا فارج همومنا ويا شارح
صدورنا، اصلح أحوالنا وحقق آمالنا، واشف مرضانا وارحم موتانا واسعد قلوبنا. اللهم سعادة تمحو الأحزان، وصحة تعافي الأبدان، واحفظ علينا النعم وادفع عنا النقم، وارزقنا حلو الحياة وخير العطاء وسعة الرزق وراحة البال ولباس العافية وحسن الخاتمة. اللهم لا تجعل لنا جرحا إلا لأمته، ولا كسرا إلا جبرته، ولا ألما إلا سكنته، ولا وجعا إلا أبرأته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا حزنا إلا أذهبته.